كلشي مغاربة. La vidéo, on attend. السلام عليكم اخوتي، ورحمة الله تعالى وبركاته. شي مغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، ومن طنجة حتى الكويرة، وكاع اللي كيقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. وتنحيي خوتي الجنود المغاربة اللي في الصحراء اللي ساهرين على البلاد، وتنحيي الدرك الملكي والأمن الوطني والقوات المساعدة والبحرية الملكية والعمالة والديوانة والقياد والطيار وجميع السلطات المحلية اللي شد البلاد من طرف حتى لطرف ومن جميع الجوانب تحت شعار الله الوطن الملك وعاش الملك. الله يشافي لنا شفاء لا يغادر سقما. نتسناو اخوتي غيطلع معنا واحد الضيف غنوصلو واحد الصوت، حيت حنا كنموتو على حب الوطن. ها هو، مرحبا مرحبا السي خالد. أول تعليق ديما راجع. السلام عليكم. أنا الأول، مرحبا مرحبا أخويا. نقرا التعليقات ديال الناس. أول like، شكرا. سبقتك، اسمح لي. لا ديما راجع هو الأول. شفتو جمال فين أخويا كيداير؟ خوتي أنا عطيت المقدمة ديالي باش نقدم لكم الأسطورة الغني عن التعريف، قنبر البيضاوي، طنطان درب سلطان، سفينة بن قبطان. لك الكلمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، معكم خوكم قنبر البيضاوي، طنطان درب سلطان، سفينة بن قبطان. اليوم اخوتي العزاز من هذا ال live اللي جيت نبلغ لكم التحية من طنجة للقويرة، اخوتي المسلمين واخوتي العرب واخوتنا المغاربة المقيمين بالديار الأوروبية، تحياتي لكم والله يطولنا في عمركم و peace ليكم، نحبكم ونموت عليكم. خويا خالد، انا عيطتي عليا، انا ما كنشوفش ال social media بزاف. قلتي لي شي واحد هارب ليه الفرق، خاسرين فيه شي بياسه. كان في الاول تيقول لهم انا كنموت على حب الوطن، وكيبدا يضرب في صدرو وبدا يشد حجره. دابا ولا تي عاير في الاسرة العلوية، حاشا ولله واش يوصلهم. كما تشوف ال miniature، داك الشخص اللي في ال miniature، حاشا واش كاع نسميو ديك السمية اللي اخويا خالد اللي عطاك الكلمة انت الاول، حيت انا يلاه غنشوف دابا عندي التليفون الاخر، غنشوف الفيديو الفضائح دابا ونعطيوها اونلاين. انا خويا هشام بعدا تحية ليك وتحية للاسرة ديالك، وكنشكروك ربي على هذه يخليك. المبادرة واللي فيك روح رياضية وفيك روح ديال الوطن، وكتبغي الملك ديالنا وكتبغي الوطن ديالنا والامهات ديالنا، وانت غني عن التعريف. ونهار بديتي، نهار الاول جيتي تساورتي معايا، وداك الشيء. قلت لك استمر في هذا الشيء تا خوتي كنتزرع تزرع على المقدسات ديالنا، وبدا كيقول شي كلام خايب وداك الشيء، هما يديو عطاو عامين ديال السجن، وفاش كان في السجن اخوتي ما عرفت حيت انا دابا خوتي تقول لهم قلت هادو بلا ما قلت انا خوتي كنعطي النمرة ديالي ديال الهاتف ديالي، عطيها للعالم والمغاربة كاملين وخوتي كاع، اي واحد بغى يجاوبني مرحبا به. الراس والعين كنعطيهم ديما، كنلوح اللايفات ولا الفيديوهات داكشي، كنلوح لهم النمرة ديالي، اللي بغى يتواصل معايا مرحبا. هاد السيد هذا اللي كان في حتى واش نقولوا السيد راه عنده قبه خوتي العزاز، سمحوا لنا. هذا الميكروب هذا اللي كيقولوا ليه على القادوس، اللي حاسه واش يكون مغربي، حيت كون كان من هاد جيران السوء وكان كيقول بحال هكا، كرة طولي الحجرة، كرة la mémoire ديالو، كرة حيدوا ليه، يحيدوا ليه la mémoire. هذا ميكروب وما كيحملش بلادو وكيضربوا الحلق وينسى اللي خلقوا خوتي العزاز. سي خوانة الوطن ما كيحملوش الوطن ديالنا وما كيحملوش الملك ديالنا وما كيحملوناش حنايا وداكشي. كاين اخويا كيعطيو، علاش قلت لكم خوتي اللي ضربوا الحلق وينسى اللي خلقوا، كيعطيو شي الزريه داكشي كيعاود يتقرع. هذا كبير الكبير والله، ومازال ما بغاش يتوب، مازال ما بغاش. خاصك تجيك الغير على الوطن ديالك وعلى مليكك وعلى الشعب ديالك وعلى سميتو، وانت كتبقى تقول شي هضره ما كايناش. كيعطوك الزريال، كيضربوك الحلقة، كتنسى اللي خلقك، استغفر الله العظيم. ملي كنت انا اللي اخوتي قلت لي منين جاتك النمرة ديالي اللي سميتو، عاش الملك ديما الله يعزك، ديما قال لي عطاوها لي شي ناس، قال لي عطاوها لي شي ناس. قلت له علاش عطاوك هاد النمرة، علاش بغيتي النمرة ديالي؟ ويقول لي اخو بغيتك تهضر عليا. قلت له واش انا غنهضر على خوانة الوطن، بغيتيني ندخل معاك للسجن؟ انا بارك عليا اللي فيا راه كافيني، 30 عام ديال السجن راه بارك عليا. هذا الله، هذا الله، الله يجعل البركة. انت كتمس بالمقدسات وليتي كتضرب وكتزقل وكتكور وتعطي العور وما عرفت فين باغي توصل، كيتخرقب ولا كتزرع عليها وكتلوح عليها وما كتبقاش عاقل على راسك. حتى كيديك الامن ديالنا، الامن ديالنا راه حيت عرفوك راجل كبير ما بغاش، اما ما يخسروا عليك والو. ورقة صفراء ولا بيضاء وداك الشيء عاود عم، ولكن انت ما بغيتيش تحسن. انت نقاطعك اخويا، اسمح لي دقيقة نقاطعك جوج ثواني. عرفتي طلع لي دابا في واحد ال live يلا مليوح، هادشي كيقول لهم انا عشت العنوان، قال لهم سرقوا لي سروال في الحبس ودير ميكرو، وتا دابا كيقول لهم انا مدوز العسكر وانا عسكري وكنبات في الخلا. ها هو قال لك سرقوا لي سروال في الحبس. وحتى الناس المتبعين نقول لك القناة اللي مليحة اللي K 36، ما كنديرش لا اشارة ولكن كنوصلوا صوتنا. K 36 فيها 33 K ديال ال vues اللي شايفاه il y a 3 semaines. ها هو خارج بكاسكيتو وبداك ال pull ديال عرفتي ديال الشناوه ديال العوابه ديال افرانك، وهاز ميكرو احمر وتيقول لهم سرقوا لي سروال في الحبس. نقول له ما سرقوهاش لك هي، ما قدرش يقولها في الميكرو. والله ما كذبتي يا خويا هشام، بالله اخويا هشام. واللي بغيت تحية من بوطويب، ان شي ناس كيعطيونا التحية خالد، نعطيهم التحية ليك وليا راه كيعطيو التحية. مرحبا مرحبا خويا، مرحبا. هذا تحية من بوطويل مع dédicace البوطويل، من تحية خويا الاول ديال بوطويل، dédicace الناس ديال المدينة كاملين، dédicace ليكم اخويا العزيز. ما لقيتيش ليا ولد بوزنيقه مدوزين معاه خويا، ما باقي ما وصلناش، لا بقينا بوزنيقه راه غنبركو تما، راه كل جاي من مدينة بمدينة زنقه زنقه ان شاء الله. اي حاجة حزوت تشرفينا خويا. لحت عليك حلقة ولا كنتي غير كتبتيها، راه انا قريت الغلط وقع لكن الكلمة خالد. وخويا اللي بغيت نقول لهاد بنادم هذا وقيلا فيه جنون البقر ولا ما عرفت اش فيه، وما بغاش يتقرع وكبير كبير والله. هذا كيقلب على راسو، بغى يموت في وسط الحبس وداكشي، راه بحالو خاصو يمشي يصلي ويتوب الله توبه نصوح. اما حنا كنا كنديرو ودرنا الموتيفات وداكشي ودوزنا عليهم وخلصنا الكريدي وداكشي، ولكن au même temps. و même temps راه حنايا. كيتباعوا ما كتشراو، ما عمر شي منبر صحفي قبلت لي نبايع. مغاربه، حنا مغاربة وكنموتوا على الوطن ديالنا وعلى ملكنا وشعارنا الله الوطن الملك، والموت للخونه بحالك انت يا الميكروب اللي برك كتسب. خالد باش توصل الرسالة مكموله ومزيانه، نسولك عاوتاني السؤال ودوز. دابا هذا مني قال داك الكلام الفاحش على داك الشيء وداك الشيء وداك الشيء وضرب ديك العامين، مني خرج اش بدا كيقول عاوتاني؟ واش عاوتاني بدا كيسب عاوتاني؟ ضربوه الحبس ونسى خلقه استغفر الله العظيم، وبدا كيهلل وبدا كيسيتي بحال الكنار، وبدا ما عرفت فين بغى يوصل هذا. بلاتي علاش في الاول قلب على جوا منزل؟ دابا علاش في الاول كان كيموت كيقول لهم انا كنموت على الوطن، وخلاوها متورخه اي مونتاج ديال شي فيديو كيلوحوها كيضرب في كرشو بحجره، وفينا هو حب الوطن؟ بحال هاد النوع اخويا راه هما اللي كيكونوا عندهم عشرة الوجوه، كيكونوا عندهم عشرة الوجوه، وجال البيع وجال الشاري، وجال البيع وجال الشاري. ما فهمت انا شنو هو هذيك اللعبة؟ شنو هو كتبان في السوشيال ميديا؟ جاو وحدين دهنوك، مشاو دوك الحمام وعطاوك باش حسنتي وشراو لك باكية حمراء، وكتموت على اتاي في القهوة، وكتريح في la terrasse وكتقعطى الماركيز، عطاوك باكية حمراء وداروا لك شي 3000 درهم في جيبك اصاحبي، وتدخل الوطن ديالك 3000 درهم. راه عيب. حنا لو خيطنا بنك المغرب ما نخونوش الوطن ديالنا، واخا كاع. وانا اللي بغيت نقول لك اخويا هشام، اللي بغيت نقول لك انا علاش كنت في السجن، علاش هو كان في السجن ودبر على النمرة ديال حتى الموت، ومن مورا الموت غنشكروا سيدنا اللي كان مهلي فينا، ما كانش كيخلي في حقنا. دانون ديالك اللي خاصك في الحبس كيتجاب لك، يقول لي يعني الحبس سرقوا لي السروال. خويا هشام قلت لك علاش هو كان في الحبس وكان مسدود على المقدسات، كيسب المقدسات وكيستم فيهم وداك الشيء، وفي الاخر ما عرفت منين دبر على النمرة ديالي، ما عرفت شكون اللي جابها لي، ويغوت عليا بالتليفون خويا لو عليا شي فيديو ولا جوج، الله يحفظك اخويا قنبر بيضاوي. لا بغا يطلع لك حيت توسخت ليه الصورة ديالو، بغا يطلع لك، بغا يبان بك حيت كيحبك المغرب كامل اخويا خالد. الله يحفظك اخويا. بغا يدير لك سكليره، لا حاشا، بغا يدير سكليره دقه ومطرقه سكليره والمشويطه كتسدى. لا واش دابا انت اللي غني على التعريف ودربكم، انا راه كنجي نريح فيه، راه كنشوف شي ناس كيمشيو يجيو تما بلا ما نبقاو كاع نكثروا بالهضره، راه خبار في راسك. راه يعني غيجي واحد كياكل شي فانيد ما كاينش ديال الطوبات ديال التكوبير، غيجي يقول لك واحد ندبر عليه ديال الصحافة، ولا يدبر راسهم ما يدبروش عليه، ولا هو بغى يتقرع ولا بغى يتفرقع. سير تمشي للبحر اخويا وغوت، سير تلاح من ال cinquième، سير غتبقى تابع سيدنا، غتبقى سيدنا ما يخسروا عليك كما قال لك ورقة بيضاء وورقة حمراء، والداخل راه عارف نقول لك القراية اللي غنديروا لك باش ما نفيقكش صافي. الداخل كاين قانون غاب اخر كيخاصبك انت بوحدك صافي. خويا هشام راه ماشي غير هذا، ما غدويش فيه، راه كاين حتى واحد. اسمح لي نكمل هشام، اسمح لي نكمل. قلت لك راه خويا ماشي غير هذا اللي صيفطوا لي منه، كاين واحد اخر عاوتاني حتى هو، هذاك غنديروا عليه قصة ان شاء الله انا غدا ان شاء الله ولا بعد غدا، باش نوصلوا لخوتنا المستمعين، نوصلوا حتى هو جمال مساحر، حتى هو مساحر جمال السلو ولا السيلو مساحر السبليون. خلينا نكمل لك الهضرة خويا. اذا كنقرا التحيات ديال الناس وداك الشيء، وعاد نكمل الهضرة وقرا التحيات. لا ساهل، حيت ما باش نتخلقوا غادي نلوحوا عليه واحد الحلقة، حتى هو اللي مشى حتى هو للصبليون وغوت عليه من الصبليون، دار راسو راه في السيزن، ودار راسو مع غالية وانا هادي. بغاك تدوي برقم الاعتقال ديال شي واحد. ولا بغاني نهضر على ادارة السجون باش يدخلوا على الدراري، زعما راه كاين كاين الحشيش داكشي، وراني داكشي، قال لي انا دابا راه في الشهر، وانا 32 عام مدوزها وكا انا فابور. ما صافي بلا ما نفيقوا صافي. انا ما خليت. حتى لغدا ان شاء الله. دابا حنا الموضوع ديالنا على هاد الكلب اللي من كلاب الدار، هاد على القادوس هذا اللي ما بغاش. كلب، كلب كتربيه كيكون وفي ليك. كنطلبوا من الناس، تيحدك من الشفاره، كنطلبوا من السي الحموسي. اسمع اخويا، كنطلبوا من اخويا، كنطلبوا من السي الحموسي وكنطلبوا من الناس المسؤولين. هاد السيد راه ما بغاش يحشم، راه مازال كيسب الوطن ديالنا وفي الامن ديالنا وفي المقدسات ديالنا وفي سيدنا نصره الله، وهذا راه ما بغاش يحشم اخويا هشام. ديالو على القادوس ومن بعد اخويا هشام تنكمل الهضرة ديالك وزود لهم الدلائل باش ما يقولوش هادو راه عداويين، ولا كنبقاو ندغوا المسكه، ولا كنبقاو باغي ليفي، ولا باغي نتسحروا، ولا حنا وطنيين وملكيين سدات مدى. هادي راه ما يحيدهاش لنا. كاينكم غتقولوا لنا مجرمين، كنا مجرمين، درنا علاش، خلصنا عفا عنا الله. دابا كنموتوا على الوطن ديالنا. ودابا لحد الان اخوتي راك شفتوا الوطن ديالنا كيدير، شفتوا المغرب ديالنا كيدير، البنية التحتية، اي حاجة، الطوموبيلات ولات تصنع عندنا، الاسلحة كتصنع عندنا، الويدان افتتحوا بزاف ديال راك شو واحد الواد شحال فيه كيلومتر اللي يلاه تفتح هاد الايامات هادي شي يومين ولا 3 ايام تفتح، راه ما عرفتي كيقولوا ما كيقولوش 36 كيلومتر، ما عرفتش 26 كيلومتر اسمي بخير. الملاعب كيتصاوبوا عندنا، الرياضة الحمد لله ونشكروه، واكلين صاربين مع ملكنا الحمد لله. فماشي كنتعرضوا حنا، واللي بغى يقول عياش، حنا عياش ومفتخرين. كيقولها شي وحده في commentaire، كنقول سيدنا ولا يجيب لي سيدنا العزيز ولا ينصر الاسرة العلوية. حنا كنموتوا على بلادنا. باش يجي شي واحد يجي من اللور ويخور الطور حاشاكم اخوتي العزاز، راه ما كايناش، راه ما عمرها تكون، ما عمرهم يلحقوا. بلادنا هي بلادنا، حنا هذاك هو الكاين الكاويلي لهاد الزين، لهاد الزين كاين واحد ولد السرية الصغير الله ينصرو تا هو. اللي بغيت نقول لكم اخوتي، واحد الفيديو ها هو غنجبدو نبين الصوت اش كيقول على حب الوطن، اش كيقول وسمعوا اش كيبقي. هذا راه ما بغيتش يحسب. غنكون معك على القرص ولا الله العالي العالي الله العالي العالي والمصحف الله يميني وتصدق يحترق ولا الحق. واشهد لا اله الا الله محمد رسول الله. ايه على الفلاح، ايه على الصلاح. عاش الملك، عاش الملك. انا الموطن احب الوطن. صافي سهلت، شكرا. سمعتوه اخوتي، سمعتوه هادشي باش عاش الملك بيك ولا بلا بيك؟ تقول لنا عاش الملك، عاش الملك راه بيك ولا بلا بيك. هذا التسرق، هذا التسرق. واش دابا حنا كنتسراو؟ حنا ما نعقلش علينا ولا عقلت عليك، ديما تنقولوا عاش الملك واخا في الحبس، ديما كانوا كيحيدوا لنا كاع الراية كاع. الا كنتي دايرها كيقول لك حيد هذيك فيها منا وبانا، وكناش عارفين، حيت الراية خصها تبقى ديما رايه نقية الفوق. عندك كدير واحد النهار رايه ديال المغرب دايرة في الشرجم ديال السيطار، وحيد ليا مع تحياتي واحد الموظف يوسف بوحدو، كان تبارك الله بارك على عروبة وشيباني وصحيح، يضربك تسربيقي يغيبك. قال لي يا ولدي هذيك ما خصهاش دار سيطار، هذه فيها منا وقتنا والوطن ديالنا والملك ديالنا، غنحيدها لك. جي دير الفيستير خد شنايفيه هاراك. قلت لي مشرفين ما كنتش عارف انا كنحب الوطن ديالي زعما، بغيت نبقى نشوف في الراية المغربية. قال لي لا، تقدر توسخ، تقدر تحرق بالكارو، تقدر. قال لي فهمتي. وراني l'instruction كادو كانوا هما المربيين، كانوا كيربيونا. علاش خرجنا مصلوحين؟ فهمتي، ما خرجناش عوجين والحمد لله. تكلم اخويا خالد. اخويا هاد البنادم، هاد الزورتومه، خاص الامن ديالنا يتاخذوا فيه الاجراءات ويعاودوا معاه. ما بغاش يحشم، ما بغاش يحشم. بالك عاوتاني كي امن ما غدوز عليه والو حتى حاجة، راه كاين الشرطة الالكترونية اخليها كيجمعوا ليه باش يصيفطوا. والله يحفظ الامن ديالنا تا هو راه اللي خدام، والله تا خدام. شكون موبيل كنخافوا من تاوعها، كنخافها من الله سبحانه ومن والديا، وشعارنا الله الوطن الملك، عاش الملك وعاش المغرب، واللي بغات تكون هي اللي غتكون، سمعتي؟ حنا راه ما كنتعرضوا ما والو خوتي، حنا كنقولوا اللي في قلبنا، اللي في قلبنا كنقولوا. خاطينا الطبل ديال مالولو ديال السولدا وديال دوك التعريض ليا ولا جويد، واللي بغا يقول عندنا مع الدق اللي كيفلق على التاريخ، الله مفرقين يدينا. حنا ماشي خوانه، حنا ماشي خوانه، حنا كنشوفوا هادو بحال هادو اللي ما كتجيهمش الغير على بلادهم وعلى الوطن ديالهم، ما كتجيهمش النفس، ما كيجيهمش على الوطن ديالهم، وماشي. وراه غلط، راه غلط دابا، راه هربان واقيلا. حنا درنا عليه فيديو باش دغيا يتشاف ويتبارطاجا، ما بغاش يعيق، ما بغاش يحتم، صافي داروا معاك مزيان، قالوا راه راجل كبير وعطاوك ديك العامين دوزتيها وداك الشيء. سير توب الله ودير سيره الناس، وخوتي هادو اللي كيدعموه واللي كيصيفطوا ليه كومونتيرات كيأيدوه وداك الشيء، هما راه بحالهم بحالو. والفلوس اللي كيصيفطوا ليه، وهادو اللي كيصيفطوا ليه، اللي كيصيفطوا ليه هما راه ماشي vocal باش يبقى عاقل عليه مباشرة. انا ما قاريش كيصيفط vocal باش نبقى عاقل عليه راه اش نقول، وكيدير الكيشمان بلوتوث وكيتصنت داكشي مزيان وكيبدا يسرح. غنقول لك انا مخير تيدير هكا، كنعاقبهم بهم كاملين هنايا، راه من الهضرة، من الهضرة اخذ وعطا، هضر معايا اوتوماتيك. نقدر نكونوا في الغرب نعوجك للشمال، تما كتعرفوا كيدير الصريح بحال هكا. علاش حنا درنا ال live فينا ما نديروا حلقة، خالد يدير لوحة وانا اللوحة، حنا درنا ال live باش لا شي واحد قال لك هذا ونطلعوا عشان شي فيديو اخر كيقول لك سرقوا لي سروالي في الحبس، ونطلعوا هذاك اللي كيعاير عاوتاني في المقدسات، حاشا ولله المقدسات بعاد عليك تعايرهم، وماشي كنطعرجوا ولا كنخافوا. علاش؟ راه مذكورة في القران، لك اطيعوا الله والرسول، الله وطاعوا الرسول وطاعوا ولي امر منكم. شكون هو ولي امر منكم؟ الملك والمسؤول. مادام لا تنقنطوا مسكه، راه الله اللي يدير سبحانه وتعالى. وقال لك واحد الايه اخرى السي خالد، ان الله يؤتي الملك لمن يشاء وينزع الملك لمن يشاء. هو عطى الله الملك، تبغى تحسدو؟ والحمد لله طلقنا الويفي، الله اللي عطينا، قطع ما والو. وترى السعودية ما كانش فيها الواتساب، يلاه ولا عندهم الواتساب، وسير يا السعودية والموبل والقيامه وكذا وبن سلمان، هو الواتساب ما كانش عندهم. قول لي علاش؟ الله يعز مالكنا اللي كيدخل احدث التكنولوجيا. اي حاجة عندنا الحمد لله وبخير. وخلى لينا التيك توك، حنايا كتبقاو تطيحوا من الكرامة ديالكم، كتبقاو تطيحوا من نفسكم وبزاف ديال الحوايج، وحنا بخير وعلى خير. اي حاجة مرتفع راه غيكون داكشي مرتفع. كيقول لك زيد الماء زيد. حنا ما غاديش نعرفوا قد كما كيقولوا الرئيس ديال السفينة، يعني الا بغى، الا كانوا دايرين 3 الروباج في النهار وتوضرات ليه الكوبا ديال البحر، غيولي داير لهم جوج روبات لا يعركوا وما يبقاو بلاش، اللهم جوج روبات ولا تبقى السيمانة وتتوجع. يعني هو كيتسمى هو الفولا ديال البلاد، يعني الفولا كيطلق التعليمات للناس الكبار، السي حموشي والسي حرامو والوزارة الداخلية، مع احتراماتي ليهم اللي كيطبقوا التعليمات ديال سيدنا. انا ما كندويش مع الخونة، كندوي مع هادو اللي نزهاء والمخابرات واللي حاضين البلاد وكيموتوا على البحر الوطن، اللي كيغمض واقف ويدو على القرص ومعلب ابو قرين. كندويش مع هادوك اللي كيشدوا الرشوة، وما كندويش مع هادوك اللي راكم عارفين. كندوي مع النزهاء احرار الشرفاء اللي قراو وكيحبوا البلاد ودخلوا مناسك الشرطة ومناسك الدرك ومناسك لحماية الارض الوطن وبزاف وبزاف وبزاف، وما كيشوفوش الانجازات اللي كيدير سيدنا. وماشيش دابا الطريق مرونة، الطريق مرونة راه الترام واحد العامين ولا ما عام ونص غيبان لك واحد الترام اخر دايز واحد السكة اخرى. عامين ولا عامين. طريق مديونه، طريق مديونه، طريق مديونه غتقسم وغتولي بحال l'autoroute. ما كنشوفوش هما هادشي. بلادنا الله يحفظها والله ينزها من العينين، راه ماشي بحال شي وحدين. كاين مساكن الشعب ديالهم، كاين اللي ما عامش السهور، ما عامش فيه الكراد فيه والطواليت كتبقى تعمر الواد الحار كيخرج. عندنا المال كتعطيهم 4000 كيقترحوا، عارفين هادشي. عندنا الله سبحانه وتعالى، عندنا اي حاجة. بنادم اش بان كتلقى وانا داك اللي هاز مانطا كيتسارى في الزنقة، عرفتي ملي كيكون هاز المانطا ديالو وكتلقى حدا مول الدجاج شبان دجاج شبان فريت شبان وما مفرطش في ديك الميكه ديالو، يا ربي سمح لي، كتلقى شبان وجيبو عامر، كيفيق الصباح ما كيلقى، كيعرف كيلقى 180,000 فرانك عندو درهم وشبان دجاج وفريت. شو غنقول لك مع احتراماتي لهادو اللي نجبد لك، واخا نقول هاد الكلمة ديال البعاره، انا كنشوف الناس انا بوعاره، انا واحد النهار والله ما نكذب عليك اخويا خالد، هذا كيقلب الطار والحاج الخضر، عرفتي واحد النهار دايز مع واحد الزنقة كيبان ليا triporteur جديد باقا ليه مونتي الصورات يوم الميكا وفيه ال grillage والقفز وجديد احمر، وربي شاهد عليا ومديماري، تا الموتور مع 12 ونص ديال مديماري وما كاين حتى واحد، وانا نوقف ونبقى نشوف الموتور، ما بغيتش يمشي، بغيت ندير شي اكسيون ولا نوقف بوليس ولا، ويبان لي الميكات كيديروا الرق الرق وضارب بوله هنايا و casque بوله بحال ديال عرفتي كتضوي في الراس ديال بحال ديال les sous-marins وداك الشيء، وشي شاد غانجو قال لي كنطبع على راسي، حتى الموتور ديالك؟ قال لي ديالي، قال لي كنخدم كنجبدها، ومنهم عدد كيلقى تويشي. علاش؟ بنادم كاين اللي كينسى، كاين اللي كيطلع ليه الدم التليفون كيلوحو، عندنا ناس مهورين، عندنا الناس في البلاد مهورين التليفون. علاش؟ ما بغاش يعطي لهذاك ميكرو، كيشدو كيديرو في ميكا الزبل، كيقول اللهم يجي هذاك لا يقلب الازبال غيلقاه مسكين كيفرح، كيدي واخا كاع مضروب على l'afficheur كيبيعو ب 200 درهم، كيلقى ماكينة القهوة، تلقى بزاف بزاف ديال الحوايج، وهادوك كيخدموا، كيسالي كيغسل يدو كيبدل الحطه كيمشي يبيع داكشي حديد، يبيع داكشي، يبيع الكانيط، يبيع. وكنعرف انا واحد عندو كروسه ديال الكرتون وخلعني واحد النهار، وقف ليا كليو كات ونزل منها واحد اللبسه وواحد الحاجة، هادو هما الكرتون. يعني بنادم الا بغى يجبدها راه يجبدها، راه من السما ولا من الارض حلالا طيبا، بلا ما يجي شي واحد يعطينا الناس 20,000 ولا 200,000 ويقول لي قول على البلاد ولا قول على التقانات ديالك زوينة، خيبت الصورة ولا قول شي حاجة ولا بحال عاوتاني داك نخرج واحد الخرجه بحال داك واقيلا عطاو الفلوس داك الفايد اللي كنا ما كاينش شي درس ديال الماكلة، ما كاينش شي درس ديال الماكلة اللي ما كناش كنزقلوه. وقال لك واحد صاحبو قال لك فرشو، قال لك كيقول المغاربة ما تاكلوش اللحم، ما تاكلوش اللحم، ما تاكلوش اللحم. وقال لك في الاخر صاحبو فرشو قال لي الطاجين ما كانش فيه كيلو ديال اللحم وكيطيفوا على اللحم في الاخر ما كاين والو. وش بدا كيقول شي حوايج خارجين على القانون ما فهمناش. ونزيدها حيت انا متدين، نزيدها جمع شي وحدين اخويا قنبر، دوك اللي كيخلصوهم دوك المرتزقة ولا ما عرفتش كيقولوا لهم، دوك الشيعة ولا ما عرفتش كيقولوا لهم، تيخيبوا الاسلام. جبت شي خمسة الشيوخ كيتسموا مدلسين. شنو هما المدلسين؟ اللي كيعطيو الاحاديث مكذوبة، كتشد على مثلا انت الفلوس انت فقيه كنقول لك زور لي هذا الحديث، جبت شي خمسة قال لهم هادو مزيانين، هادو مال، هادو علماء، وهادوك معروفين عند الصعيد الوطني، فهمتيني، معروفين. منهم نجبد لك من واحد نجبدو لك كيقول ليه علي منصور الكيالي، اللي كيبقى يقول لهم الفضاء فيه السماء، علاش؟ ودخل لهم الايه وقال لهم راه كلهم في فلك يسبحون، زعما السباحة راه كاين الماء، وطلع ليه انت وشوف واش كاين الماء. هذاك الشيء راه قدره الله، هذاك الشيء كيدور بحال الله اللي كيدورو ليلا نهارا ما كيتوقفش. ونخرجوا قال لك خويا هشام، قال لك الله سبحانه وتعالى ملي كيبغي يعذب النملة كيدير لها جناح، راه هي ديال هذا اللي هضرتي عليه دابا، وديال داك الميكروب داك اللي كيقولوا ليه على القادوس هو اللي ما بغاش يحشم، اللي ما خاصو حتى خير بلادو، واكل ربي خير، الناس كيديروا معاه مزيان، كيعاملوه مزيان، السهر سير اسمع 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 خالد، اش غنقول لهم هنا. التليفون ديالي وشنو ديال المحزوز، كنت المحكمة سينا جمعت اوراق وفي الابتدائية. دابا جيت انا لعند وكيل الملك باش خاصو تا هو يشوف هاد الاوراق تا هو ويعطينا تا هو شي ورقة باش نمشي نخرج التليفون ديالي. دابا علاش نبقى نخرج التليفون ديالي والجيمايل والكود هو عندي في جيبي، باش خاصني نرجع القناة ديالي، حتى ديك القناة ديالي هي باش كنعيش انايا، هي القوت ديالي. واش غادي نقول لكم، القناة ديالي كما كنقول لكم هي الحياة ديالي انا، هي باش انا باقي غنمشي نخدم. انا طالع 60 عام باقي غنمشي نخدم في البني يحرثوا عليا، ولا غنمشي نخدم في الشطره في الحديد. الا كنتي باغي تمشي للعسكر كتقول لهم دوني للعسكر. نبدا خدام انا من 8 الصباح اللي كيقول ان شاء الله كبار انا نضرب التماره. كنشكر كلهم خوتي المغاربة داخل الارض الوطن وخارج الارض الوطن. هادوك اللي عطاوك الفلوس. مشيت على الحقره على الدروش، مشيت على الحقره على الدروش والحبس واخا ضربت. قال لك الحبس ما يخلعناش والعبد ما يخوفناش، راه عندنا تاريخ ماشي الهضرة في الريح، والثاني فينا شيخ. هو كيهضر بالهضره ديال بلال. بلال علاش كنردوا كعكه؟ داو لي السروال ديال الطاره ديالي اللي كان عندي عبروا عليك، داو لي الجاكيطه ديال العسكر ديال الامريكان، داو لي الكاسكيط كما كنقولوا ديال اسرائيل، داو لي البرود كان عندي سميتو البولار كاع ما لابسينو اذا كان، داو لي البرود كان عرو، داو لي داك ال batterie تا هو فاش كنشارجي تليفون، داو لي البوليس مني كنا هنا في المحكمة، ملي تمو غادي نبين الحبس ديال العكاشه، هذاك اللي سايق الصبيب عدو ال batterie هازو، ملي وصلنا للعكاشه ملي كتي ال batterie قال لي ما شفنا batterie لا والو. علاش؟ مع سايق الصبيب بيت شاد البوله بيت وزرع الخيط في ال batterie وزرع الخيط في التليفون ديالو، بان التليفون كيتشارجا كان مربوح. هذا قربان هذا ديال ال charge، ال charge اللي كان عندنا charge ديال الالمان. واخا سي عندنا بعد ما غتاخذ الفلوس ديالك وغتسترجع القناة ديالك الكود اللي عندك، واش غتستمر في هذوك الاعمال اللي كنت كدير اللي عرفوك المغاربة بهم قادوس، واش غتستمر بالجديد؟ ان شاء الله غنبقى معاهم حتى الموت ان شاء الله بحول الله، حتى الموت حتى ال finale. حضرتي في عده برامج اذاعية، برامج اللي معروفين، واش كنتي كتستافد بحال زعما البرامج اللي كدوز من الاستوديو واش كتخلص فلوس؟ غنقول لا. اش غادي نقول لك، استاذ رشيد شو قال لا ديك النهار كداع اللي خديت عطاني 50 فرنك، وانا كنت طنجة اللي تراكم من طنجة، زنا هاد من طنجة لكازا. كل يبقى عاقل 90 درهم يعني غتخسر واحد 150 درهم تقريبا كاع. ولا ديك 50 فرنك اللي عطاك غتخسرها كلها وكل شي يوم كداب 20 فرنك غتخسر. شي حاجة ما سالت، هو اللي سالت. كان شي اشعار انت اللي قبلتي كما كنقولوا عاوتاني. هذاك الرمضاني تا هو هذاك ملك، لا راه شي حاجة تا هو عطاني 40 فرنك، 40 فرنك تا هو جيت انا من الرباط حتى لكازا، يلاه 40 فرنك اش غندير بها انا؟ يلاه رجلي ثاني وكرا ب 400 شيطان لك. هذا بغا مليار. تما كنت شكون انت؟ هو كريستيانو. غادي حلقة غادي يشوفها العالم باش يعطوك حتى الكاش صحيح، شوية شوية درجه درجه اللي عجبتيهم راه غيولوا هما يعيطوا لك ويقول لك مليون وتقول لهم لا جوج وتوصل لثلاثة. انت السيد باغا باردة وقال لك انا مابقيتش باغي نخدم. والسين عام الناس راه كنعرفهم انا كيشدوا تقاعد كيديروا طاكسي ابيض كيبدا يسوق فيه، غادي ست البلايص سايق بهم la navette جديدة كازا اسفي كازا. كنعرفهم انا، شدوا تقاعد وخداو طاكسيات بايضين وخدامين، كنعرفهم والله ينصرهم. انا خويا هشام نقول لك واحد الكلمة، حيت الراجل بعدا، حيت الراجل ما كيحملش التقاعد، ما كيشدش التقاعد كيمرض كيبقى مريح في الدار. خصك ديما قبل ما تخرج التقاعد الراجل كيدير واحد اللعيبة لا يتلاها فيها ملي غيخرج باش ما يدوخش. انا كنعرف ان الرجال بحال با، انا با ملي شد التقاعد راه بقى مريقل، بقى ديما كيخدم هنا تيمشي هنا تيتحرك الله يرحمه. سير اخويا خالد. خويا هشام، انا اللي بغيت نقول لك واحد الكلمة. سمعتي بعدا اش اللي ما قال؟ بغاتش اللي ما بغاتش طارا. اللي ما بغاتش، اسمع صاحبي، اللي ما بغاتش يتسرط ليا انايا على هاد بنادم، راه الصورة كاين واحد مؤخرا دابا واحد الفيديو قنبر بغى السيد بغى يوجه لك السلام. قال لي قول قنبر سلم عليك حزوت جواد. جواد. حزوت جواد، تحية لخويا حزوت جواد، تحية لخو رضوان و جواد ورضوان، وتحية للاسرة ديالو الصغير والكبير، وتحية لولاد المدينة كاملين، dédicace ليهم، نموت عليكم ولاد المدينة، الرجولة مدوزين معانا والطابع البرقي. ايوا ولا جينا نجبدو، راه خصنا نجبدوهم كاملين، اللهم نحبسوا. المهم كنبلغوا لهم تحية كامل من راس الراس، ولاد المدينة كلهم تحية ليهم و peace ليهم و dédicace ليهم. قلت لك اخويا اللي ما بغيتش يتصرف لي انايا هو هي راه اذكروا امواتكم بالخير، اللي قال لك على صدام حسين وقال لك على اسامة بن لادن، قال لك عاش اسامة بن لادن وعاش صدام حسين، وهذوك راه ماتوا ولا تبع. شكون هو اللي قالها؟ هو على القادوس. برك يقول لك عاش صدام حسين، عاش اسامة بن لادن، وقال لك وكي اي غيدير بندير وغيمشي لاكادير ولا يجي غيدير. غدير بسروالك، هادي راه دولة الحق والقانون، سمعتي؟ حنا راه ماشي في غابة، اللي دار شي حاجة غدار للدمو، اللي دار شي حاجة غدار للدمو، صافي سداد مادام. انت برك وكتأيد دوك ديال داعش، وكتأيد دوك الخونة الوطن، وكتأيد اسمي انت بغيتي الامن ديالنا، الامن ديالنا الله يخليه لنا. امين. الله يعاونهم والله يزيدهم ويخلي لهم وليداتهم والله يصلح لهم التركة، رجال خدامين، والسبب ديالنا الامن ديالنا السبب سيهم حيدوا لامكم ديك التصاريح، حيدوها لامكم. سيدنا سيدنا ديال البيادق، ما ديرش البيادق سيدنا، ماشي دير واسمع على القادوس، هضر الله يبعدك على القادوس. زي الكيدار يعني ماشي راه حب القادوس، راه ماشي بير قادوس، هذا قادوس كان كيقول لهم هذا الذكر هذا النتوه. ودابا انت دابا ملي ذكر وعارف الكره ديال البحر وعارف القواد الكبيرين، وداو لك الجاكيطه ديال البارة في الحبس، وداو لك السروال ديال البارة في الحبس، وداو لك برودكان ديال البارة في الحبس، وعم الله داو لك الخرزه حتى هي في الحبس، وحاشاكم اخوتي يعني غيدوك البارة وغيدوك لحمك غيديو لك حتى هو، وخارج كتقول فيها بوجهك حمر. وانت اسكت اصاحبي، درتي لنا الشوهه، داو لك اسكت صافي، بغيتي مغرمونك. والحبس راه ملي كتدخل ليه كيقول لك حضي راسك، عندك تخرج عندي تقول لي داو لي لحم. هضر معايا التليفون عندك تخرج عندي دير لك شي حاجة، فاري على راسك، طلق سلق خسر، ما تجيش عندي مفرقع، جي ناضي وجي معاك بلا ما نسميوه، ها ما تجيش مفرقع، جيتي مفرقع راه ما يحملكش الشاف. بعدا هي الاولى، هذه هي الاولى، هذه راه ملي كيهضر خويا، ملي هضر معايا بالتليفون دبر على النمرة ديالي وهضر معايا بالتليفون من السيزون وداكشي، كان كيهضر بحال شي كليب، وخرج هو يتحلوا ليه العينين، سرقوه دوك خونات الوطن، شي زوريقات ولا ثلاثة ولا ضربوه الفم، حرقوا نسا اللي خلقوا، استغفر الله العظيم، ويبدا عاوتاني كي وانت راه ما بديتش تتوب، نتايا انت راه كلب، والله حتى كلب، حتى الرجال اللي كيتفرجوا فينا. الكلب هو فيه المستمعين. الكلب راه كنت تقول لي اسي كي اسي كيطيع مولاه اصاحبي. مابقاش تقول لي راه مربي كلاب، انا راه كلبي، انا مشيت يومين كنعنقو كيبدا يبكي، كتسمع تزينين ولا طلقتو على بنادم لاش ما كايناش لاش، خصني نهزو من كرشو باش يحزق باش يطلق. ما كاينش لاش عندي انا، وحق الله ما كاينش لاش والله. ولاد كايزر الدم اللي كيحير. واخويا خالد كي مشينا على قال لي كاع ما كنتوش ديروا عليه حلقة، هذاك عروبي بغينا باش يطبق. لا خويا، حنا كنا غير على الوطن ديالنا ونهضروا على الوطن ديالنا، بغينا ال message غير يوصل باش اي واحد يمشي الوطن ديالنا حنا لمو بالمرصاد، اي واحد يهضر على الوطن ديالنا حنا لمو بالمرصاد. سمعتي اخويا؟ باش اخويا كي مجينا الا كان غيضرب عام غادي تعتقل. انا وقنبر وشي اربعة اخرين ما كايناش شهر الفيديوهات يطلعوا في الترند باش يلقيو عليه القبض بهذيك الهضرة اللي تيقول وداك الشيء اللي تيدير. عيق بزاف كاع. لا راه عاد مشى وبدا شي اللغة دابا باش كيدوي، شي اللغة باش كيدوي دابا راه تانسبيرا شوية. هذوك اللي خاونوا ليه البارا ديك النهار في افران كيقول شي هضره كبر من راسو. ديك النهار في افران عطاو عامين داروا معاه مزيان، علاش؟ حسابو راجل كبير كبير والله، وما بغاش يحسن. هذا قواد حاسه خوتي العزاز، حاساكم وصرف الله وجهكم. هذا قواد كيزيدوا شي خوانات الوطن كيسرقوا كيصيفطوا ليه شي كود، كيبقى يسرسر بحال كيقول شي حوايج ما كاينينش، ما كاينينش اخوتي، ما كاينينش، ما كاينينش حتى في ال dictionnaire. شوف اخويا خالد راه كاينين بزاف على مثال هما هذاك داك اللي تلونسا في بلا ما جبت سميتو، داك اللي تلونسا في تيك توك و كان صنداله ما يكسباش، ويطلق live ويبقى يقذف سيدنا هادي وكيسبهم كاع، كيسبهم وكيبقى 24 ساعة على 24 ساعة. كيبقى انا عندك ال live اللي فيه داكشي خطير واعر وما حملتوش، اثر لي على قلبي، شفتو كامل انا داك ال live، كنقول هذا مالو، هذا نخرج لهم التليفون كيفاش عرفتي. ملي قالوا لي شدوه وحيدوا ليه تيك توك عرفتي وانا نفرح، واه والله الا قلت لا. راه بزاف منهم راه كيخرجوا بزاف، كيجيو من الكاش من برا كيقول لي شوف راه كيصيفط لهم كاش صحيح اخويا خالد، شوف راه ماشي كيجيو اشوش كيقول ليه، اشوش غايقول ليه راه حنا قارين الحبس، ضاربين الحبس ديال انت ضارب ديال بكري وانا ضاربت انا شوية ديال غادي. خويا ما نكذبش عليك اخويا، حنا حنا الناس ديال الجالية المغربية الله يطول عمرهم. هذا كيقول لهم انا غنمشي عطوني فتحه والله يرحمك خويا. حنا الجالية المغربية كنشكروها من هذا المنبر، كنشكروها من هذا المنبر لناس الله فينا وداك. وطارق العلوي دخل. السلام عليكم ورحمة الله، كي داير خويا طارق؟ الله يجزيك بالخير خويا في appel كندوي انا وقنبر. هذا خويا طارق العلوي اللي الرجولة، وتحية ليه وتحية لوليداتو والاسرة ديالو والناس ديال الرباط كاملين. خويا واحد officiel، وتحية لخويا عبد الحق الركبة، وتحية يوسف البيضاوي. شكون هو؟ يوسف البيضاوي. يوسف البيضاوي تا هو خونا، انا كنهضر دابا على ولاد الرباط. يوسف البيضاوي تا هو خونا، تحية لولاد دوار السكويره. كنهضر على اليوتيوبرات حيت هذا YouTuber طارق العلوي. والو تيبان وعنده ما يتقال، عنده ما يوفي كنتفرج فيه لي كاع الرجال، كاع اليوتيوبرات اللي رجال ماشي قصور بنزال، تحية ليهم ولا كبر بهم. وتحية لخويا الحر العلاوي، وتحية ليه، وتحية لخونا سي محمد بن طازوت والاخ ديالو، والله يطلق سراح خويا سي محمد بن طازوت من هذا المنبر، والله يكبر به مسكين اللي تا هو الله يدير ليه الساوي ديال الخير، اللي قاسى تا هو وتعذب. وتحية لخوه ابراهيم تا هو. ابراهيم الرسول حتى هو الله يعمر ليه الدار، هو واخا تابعينو شي وحدين كيقول الحقيقة وما كيحملوش اللي كيقول الحقيقة وداكشي، كيبقاو يتناقروا معاه ويسبوا فيه وكيقولوا ليه شي هضره يقاسوا ليه الاسرة ديالو حتى هو بالسوء، ووالديه ناس طيبين والله يعمر لهم الدار، الله يعمر لهم الدار، لا ام الحاج لا با الحاج، اللي 4 خطرات وحنا كنمشيو عندهم تماكين، ناس طيبين، لا سي محمد لا عائلته لا ابراهيم لا كلهم عائلتهم الله يعمر لهم الدار، ما عندي ما نقول فيهم. وتحية للناس ديال القنيطره كاملين dédicace ليهم، وتحية لخويا زوير راه غبر عنا، وخويا السرقاوي تا هو غبر عنا، وخويا الياس القاروري تا هو غبر عنا، رجوله هذاك الدري الياس. وتحية للرجال كاملين ديال القنيطره، والناس ديال الرباط كاملين، والناس ديال سلا كاملين، والناس ديال سلا كاملين، تحية لهم. وخويا العلاوي شحال هادي ما شفناك وكي داير بعدا نتايا، والله يكبر بيك والله يطولنا في عمرك والله يجعل ربي يخليك صحيحتك والله يعاونك اخويا، كمل على اعمالك، زيد راه الله غادي يعاونك اخويا. اما حنا شحال هادي حنا اخويا مبرمجين اخويا ومأزمين، وخلي على الله وصافي. حتى عندك خالد ال live. عندي وعندك يتحد ال live. ان شاء الله ان شاء الله. بس نشوف واحد شويشيه. ورا نولي نعطوكم اخوتي انا وخويا هيثم، نولي نعطوكم ما يفيد، راه هذاك الشيء اللي كاين نقولوه لكم حنايا. حنا عندنا كحلة كحلة بيضة بيضة صافي. هذا طلع ليا فيديو ها هو نيت قلت شي عامين، يلاه خرج عامين، قال لك هذا هو الفيديو الذي تسبب في اعتقال علال القادوس بتهمة الأسرة الملكية. تاع الأسرة الملكية يود ما بغيتش نخسر الهضرة مع دي متابعين. ميكروب هذيك كاع تبلي الوالدين سبوه، هو اللي ميكروب خالد وحسران كريحنكم خويا. تقلب على شنو واش داك تما تصور والصحافي واش باج هذوك اللي كيدعموه اخويا العزيز تا هما راه بحالهم بحالهم. هو اللي شاد كيما قلت لكم العين عين كيفرق داها الناس داها الموالية. هاد العين كان كيسقيو بها الناس وخيرنات وداك الشيء، وكما قلت لكم جا مولاي رشيد هنا هو اللي دا هاد العين لهاد الناس هادو الخوت. شوفوا الرموكه ديالهم. عاد الله يوعيك القدام. الله يقلب امك نهار هادشي. كما قلت لكم هاد العين الخوت غنعاود لكم قصة على هاد العين. هاد العين اللي راني غادي دابا راه شاد الطريق باش غنوريكم هاد العين هادي. كما قلت لكم هاد العين ما كانش هنا الخوت. غنوري لكم دابا هي تشوفوا. عين الخوت هذيك القبيلة اللي كانت فيها هذيك العين كانوا ديما كيطايفوا هما واحد القبيلة. علاش كيطايفوا هما واحد القبيلة؟ هذوك اللي كانت عندهم العين العين الفوق كان كيسقيو الفلاحة ديالهم، وهذوك اللي بعاد منهم ما كيبغيوش يطلقوا لهم الماء. تجي نص نهار عرفتي كلشي. زيد هادي شي ربع ديال الارطان كيدوي. غادي مسكين من هنا راه مكلف هذاك، راه زورتهم هذاك هنايا طالعين هنا. ولكن كما قلت لكم هاد العين خويا الله يحفظك، هاد العين كما قلت لكم دا مولاي رشيد هو اللي دا لهم هاد العين هادي، دا الماء ديال العين ديال. عاد الله يوعيك، عاد الله يوعيك مولاي رشيد. اش لحقك ليه؟ وداك السيد شبعان مسكين كاع ما كيبغي كاع يبان كاع. كنشوفو حنا راه واطعينين وكنشوفو بعينينا اصاحبي. هذاك السيد كاع ما كيبغي كاع، قليل ما الا كان شي حاجة ضروري يبان كيبان اصاحبي. انت كتبقى تقلب على شي حاجة اللي كتمشي على دوك اللي كيقلب على الدوامين كتهاجم الناس اصاحبي هكا. لا كنتي راجل جي عندنا نعطوك الفلوس. اسكت اصاحبي، كون راجل اصاحبي، رجلوك نأدبوك نأدبوك. شو والله العظيم الى القادوس الى يحطوني ما في chambre واحد انا، يعطونا ما تيسر تنقول لهم راه تربى صافي صافي، كورنيطه وسط كراطه وحاده تحت مني والسبرديله والشورط بحال البريزيلي كندور عليه ولا instruction صافي، ناكل بالوقت، نعس بالوقت، صبن ندير فعل هادي. والله تيولي غادي الحيط حاضي معاه، يولي غادي مازنه بالحيط وخايفون يطيح عليه. يعطوني معاه شهرين يولي يقول لهم صعب صعب، انا متايب بالله شهرين chambre واحد، ما بالك ولا حطوك معاك تا ولا مع بروق ولا مع شي واحد ضارب عليه الخرصه وضارب عليه كيقطع المينوطات وكيقطع. ما نقولش كنا كنقطعوا المينوط، ولكن خالد وشي ناس كان عندهم واحد الصحة خارقة، ماشي كنطبلوا ليهم، ولكن راه بغا يوريكم يديه دابا، يوريكم يديه باقي. ها هي انت، ها هي مينوط، ما كاينش الساروت ولا شي حاجة، ولكن صافي خلص وجاب ومسكين كيصلي، كتلاقى قهوة كيودن، كنقول له غنمشي نصلي حتى انا، كيقول لي حتى انا غنبقى حتى انا غنوض. يعني السيد ماشي كيدير ديك المراءات، زعما انا كنصلي كيبين لي انا كنلقى حتى هو مواجد، كيقول لي ولا كنعيط ليه وقت الصلاة، انا صليت دغيا صليت، ملي كيجاوبني كيقول لي كنت كنصلي، كنعرفو ما كيكذبش. ودوك رفقاء السوء هو اللي كيعيط لك في وقت الصلاة. هذيك راه اش كنقول ليه، ماك اخويا انت ما كتصليش ولا ماك؟ ما جاوبتكش مرة صافي فراني طي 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 طي، وليت تسمع الاذان وعرف راني انا كنصلي. وملي كنكون مجمع معاكم كيأذن كنقول ادي بايور كلشي، يعني بنادم كما كنقراكم انا قراوني حتى انايا باش نكونوا. نقول واحد الكلمة الله يحفظك. قول. خوتي اللي طالعين معانا واللي غادي يشاهدوا هاد ال live، اخوتي العزاز الله يكبر بكم والله يطولنا في عمركم. خوتي الله يحفظكم، الا ما تابوناو مع هاد السيد، اللي ما مابونيش يدير abonner والزراس ويبارطاجي. كنفرحوا، قال لي كنفرحوا ملي كتسمعوا الرجال. واللي طلع دابا خوتي يطلع يدير مازين فضلا وليس كلهم دايرين like، والله حتى كلهم دايرين like. وحنا غادي ان شاء الله انا والاخ ديالي ضارب وقال لي انا الاول درت like. خلينا نكمل الهضرة ديالي. انا والاخ ديالي هشام داكشي راه ديما نلوحوا لكم الجديد وداكشي ما يفيد، وغادي نطربوكم في عقلكم وفي دماغكم، وداكشي نطربوكم وغادي تسمعوا شي حاجة تصاص مع 12 والخلاوض. الله يحفظه، ما كاين هادشي ريريري. الله يحفظكم اخوتي، اللي ما دارش abonner يعاود يعاود ويعاود يطلع ويدير مع زيما اخوتي ويتابونا مع السيد. الله يحفظكم، الله يكبر بكم فضلا وليس امرا. شكرا لك سي خالد، وكان صراحة ضيف شيق، ضيف شيق وحلو وزوين وخفيف، ما تقيلش على القلب. انا حاس به علاش، واخا دوينه بزاف وفيها 53 دقيقة، يعني فيه ما يفيد، ما كاينش ديك الزراب ولا نقاص ولا فهمتي، كلشي جا في وقته مع الفيديوهات. والله كاين الهاتف الثاني، الا بغاوش الثالث والرابع والخامس مرحبا، شي مشكل. لا كنتمناوش باش نجبدو لكم الحقيقة، نخدمو لكم هذا ونخدمو لكم اش كيقول الاخر تا في دقه، نقولوش هذا مفبرك ولا داير شي حاجة. كلشي كنجبدو من اليوتيوب. كنعطيكم صفيت القناة شحال فيها من كا. جمال السيلو دابا بغا يسولي، قال لي مدوز معاك ولد بوزنيقه حبس بن سليمان بوشويطينه. بوشويطينه اخويا دار فيه واحد القليلة، دار فيه المرة الاولى دار فيه 9 شهور، المرة الثانية درت فيه 3 شهور، والمرة الثانية درت فيه شي 17 يوم. ديتها معايا بوشويطينه. كان حد زوين وكان فيه كل شيء. كيف داير خالد مشى صافي، وصلنا الصوت ديالو باقي معايا الضوء طفى ولا حيت والله الا كنت غنقطع ال live تاعنا، الا خرجتي انت صافي. انا ديال بن سليمان داكشي اللي كنت انا واقف فيه، كنت sergent فيه وداكشي، كنت مع السي العيدي واحد اوعر détention دات في المغرب، وراجل طيب الله يعمر ليه الدار. ما ولاد الغرب كاملين، حيت الغرب تما كيجيبوا الغرب تما واحد. عندك جوج ديال الناس اللي دازوا في المغرب، الناس والنقله الطيبة. connexion ثقيلة قنبر والصوت قلال. عندك هو العيدي والسي العربي. السي العربي كتسمعني؟ كنسمعك. اللي قلت لك هو السي العيدي والسي العربي، عمر لهم الدار ورجال، وكيحسوا بالمسجون وكيقدروا المسجون، كيقدروا العائلة ديالو، وما ينهزرك ما والو، يصدق حقك باي وجه كان، ما يتعدى عليك، ما ينصب. سليمان كنت sergent ديال الحبس، انا هو ال sergent ديال تماكين، وكانوا معايا شي رجال نيت من الرباط، كانوا معايا من فاس، كانوا معايا من سلا، كانوا معايا من كازا، كانوا معايا، كاينين ولاد الناس. انتم اخوتي هرمي. ثم تشوفوا خالد مباشرة معاكم. اخويا لحظة. اخوشي مجنون الحال اني توصلت الخبر اللي قال لي خالد على حساب هاد المسخ هذا ديال على القادوس اللي ضرب عامين ديال الحبس، وعامين ديال الحبس راه خوتي واخا داروا معاهم مزيان ما سالاش. يعني كيقول لك داو لك الطاره، داو لك في نهار واحد ولا في يومين، جوج طرات ديك العامين، شحال ثاني يوم ف 700 والصرف ديال اليوم ديال الايام. خويا هشام شي واحد كيصوني عليا خويا وسلم على الناس، تحياتي لكم خوتي العزاز، والله يكبر تحياتنا عمركم، ونتشوفوا عاوتاني فيديو اخر و live اخر ان شاء الله، و dédicace لكم اخوتي. السلام عليكم.